كلمته قلت له والله في ولديش نحب نجيب لولدي. قال لي ماما راني تاعب، ما نحب حتى شيء، نحب كان امي تجيني. لطفي نعم سامر، تنجم تتكلم لطفي ولا لا؟ تنجم تتكلم. نعم نجم. لطفي شو الشيء اللي خايف منه انت؟ باش نحكيك يا سي عبد الرزاق، انا déjà عندي عام ما رقدتش، ما نجمش نرقد. علاه ما ترقدش؟ نتقلق، نتكا نهبط هكا نتطلع، ما نجمش. يعني تقطع عليك نفس؟ تقطع النفس. في الليل نبدا مربوط بال bandage من صدري ويصبوا عليه في l'alcool. الامي اللي بجنبك عندها عام ما رقدتش. عدت سنة والليلة حطت في شمعة الجرح الغريب جرحي أنا، جرح اللي عشته من فراق أغلى حبيب. شمعة دموع، شمعة ألم، شمعة حنين، شمعة ندم، شمعة دموع، شمعة ألم، شمعة حنين، شمعة ندم. قرب يا قلبي من الشموع، الليلة عيد أصعب دموع. قرب يا قلبي من الشموع، الليلة عيد أصعب دموع. عيد ميلاد جرحي أنا، عيد ميلاد جرحي أنا، عيد ميلاد جرحي أنا. امي ما نعرفش وين، في بريطانيا ولا في انجلترا ولا في السودان، ما نعرفش. كل مرة خاطرش كان كلمت اني كلمتها ما كلمتهاش ما تكلمنيش. بابا كيف كيف عايشه هناك. ماهيش تونسية امك؟ ماهيش تونسية. اصلها شنو؟ انجليزية. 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 يعني بوك تزوج بانجليزيه؟ متجوز بانجليزيه بابا. شو اسمها امك الوالدة؟ اسمها سوزان جان ديفيس. قريت عند الاخر معناها ما نجمتش. تصور انت وحده كي متنقل عن مهاجر من مكان الى اخر. من مكان الى من مكان الى اخر. ما فماش. ما فماش استقرار. فماش حتى كيف نبدا في الدار. تفكر امك وقتاش تفكر؟ تفكرهاش. تفكرهاش؟ نتفكر جاتني في وقتها اني نقرا في سنة اولى. نقرا في سنة اولى نتفكر معناها ما نتفكرش وجهها، نتفكر اللي هي جاتني اول مرة نقرا في سنة اولى. نتفكر معناها، اما باش نفكر وجهها ولا شنو نتذكرهاش لحد الان. سامحتهم انت؟ مسامحة ابوك؟ ما سامحهمش. حتى ابوك؟ حتى بابا ما سامحوش. تفرج فيك التلفزة normal عادي، ما سامحهمش. خاطرش هما اللي في جرتهم اني تهنت، في جرتهم اني تحت قدري مع عمامي مع كل هيك كلهم تحت قدري معاهم، ما سامحهمش. اسأل علي، اسأل علي، من يوم للتاني اسأل علي، قولهم عاملة ايه في غيابي، قولهم عاملة ايه في عذابي، يا ترى فاكرة ولا ناسية، يا ترى عاملة ايه، يا ترى عاملة ايه في غيابي، واسأل عليا. صححت في شيكات جاوبني صحح، قال لي صحح لي فيه الكل، معناتها ال carnet الكل. شنيا؟ الكل. يعني مش هيك تسيبوا انت؟ ليه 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 الكل على بياض؟ الكل على بياض. تهزي بلا لعب والله الكل. انت لعبت بالنار. انا ما نفهمش سي عبد الرزاق، انا عمري 19 سنة في خطر كبير وكبير الحكاية هذيا. انا كان جيت على شيكات بياض يا اخي، انا كان جيت نفهمها الحاجات هذيا ما نخليلوش الفرصة راه باش يقول لي لا صح ولا يمشي للبنك ولا يخدم معايا من اصله. اما انا ما نفهموش البشر هذاك بالحق، عماني بالرسمي، عماني ما عادش فاهم حتى شيء. كل مرة بكون معاك عالزمن، واما الزمن يضحك لك يكون وياك على طول، تبعني من غير تمن، وانا برضو بدعي ربنا معاك. كل مرة أكون معاك عالزمن، أما الزمن يضحك لك يكون وياك على طول، تبعني من غير ثمن، وأنا برضو بدعي ربنا معاك.